Bonjour tout le monde. Donc, مرحبا بكم في هاد la deuxième séance ديال la comptabilité générale. Donc, في la séance ديال اليوم غادي نشوفوا le plan comptable général marocain. ليش كيصلح هاد ال plan comptable؟ فايش كنستعملوه؟ Donc هاد le document من الضروري اننا نعرفوا طريقة الاستخدام ديالو، حيتاش غادي يبقى تابعكم في la comptabilité générale pour toujours، غتبقاو تخدموا به من دابا حتى للماستر. هاد le document ضروري ت maîtriser كيفاش كتستعملو من دابا باش ما تلقاش مشاكل في ال comptabilité و كندوزو به l'examen. و الا ما كنتيش كتعرف تستعملو، تقدر واحد l'opération اللي كتاخد لك مثلا une minute تاخد لك واحد 10 دقائق ولا اكثر، وغادا تضيع لك بزاف د الوقت حيتاش ما كتعرفش تستعمل plan comptable général. هادشي علاش قررنا ان نديرو حصة خاصة غير الطريقة ديال كيفاش نقراو plan comptable، والطريقة كيفاش اننا نوفروا بزاف الوقت في الاستعمال ديال plan comptable général. Ça marche؟ Donc ضروري خص يكون عندك هاد الكتيب صغير، ملي ما كنتي باقي ما شريتيش خصك تاخدو، و au fur et à mesure ما نبداو خدامين في les chapitres غاي خصك تعلم معايا les comptes، حيت دابا ملي غادي تحلو غادي تلقاو فيه الغرق ديال les comptes، المئات ديال les comptes، ولكن هذوك les comptes ماشي كاملين كنخدمو بهم، غير واحد 20% ولا اقل هما اللي كنخدمو بهم. داكشي علاش هذوك 20% خصنا نوطيوهم، نديرو لهم واحد fluorescent ولا نديرو لهم واحد القلم باش انني نوطيهم، باش انني نولي facilement. خاصك تولي مع تحل plan comptable تجبد le compte اللي كتقلب عليه sur place. Ça marche؟ Donc tout simplement هاد plan comptable général marocain شنو هو؟ هو واحد الكتاب صغير اللي خرجو le CGNC، اللي هو القانون اللي كيدير الادارة ديال la comptabilité générale في المغرب، واللي مجموعين فيه les comptes، مجموعين فيه tous les comptes اللي كنخدمو بيهم في la comptabilité générale. انا غنشرح لكم اشنو كنقصدو ب les comptes. Donc اول حاجة خصنا نبداو بها في ال plan comptable général هي les classes comptables. هذه هي اول حاجة خصنا نبداو بها، هي نفهمو شنو هي une classe comptable. Donc دابا ملي كنجيو نجبدو ال plan comptable، انا غادي نجبد لكم ال plan comptable PDF باش نشرح لكم به. ملي كنجيو نجبدو ال plan comptable غادي تلقاو اول page دايرة فحال هكا، فيها la classe 1، وهنا عندي ارقام قدامهم سميات، ما كنفهمش انا هادشي لاش كيصلح. اول حاجة خصني نعرف هما هاد les classes. عندي la classe 1 سميتها les comptes de financement permanent. اول حاجة خصنا نعرفو هي انه les classes comptables كاملين كيكون قبل منهم رقم واحد، رقم واحد. بحال مثلا هنا عندي la classe 1 comptes de financement permanent، donc قبل منها رقم واحد هو واحد. Alors que هنايا هادشي اللي هنايا مكتوب عندنا شنو كنلاحظو؟ كنلاحظو هذا مثلا قبل منه جوج ديال الارقام، هذا قبل منه ثلاثة الارقام، هذا قبل منه ربعة ديال الارقام، 11 11، هذا قبل منه خمسة الارقام. Donc اول حاجة خصني نعرف هي انه les classes comptables كيكون قبل منهم رقم واحد. عندي la classe 1 مثلا، تابعها مثلا la classe 2 ديال comptes actifs immobilisés، تابعها la classe 3 ديال comptes actifs circulants، la classe 4 ديال comptes ديال passifs circulants، la classe 5 comptes de trésorerie. هاي by the way، في ال S1 عندكم سبعة ديال les classes هما اللي باش غادي تخدموا. من بعد عندي la classe 6 ديال les comptes de charges، la classe 7 ديال les comptes de produits. مزيان. دابا في le chapitre 1 ديال le bilan اللي غادي نشوفو في la séance الجاية غادي نحتاجو juste les 5 premières classes. Ça marche؟ Donc اول حاجة خصنا نعرفو هي انه classe كيكون قبل منها رقم واحد. مزيان. عندي les classes هما هاي une classe comptable كيكون قبل منها رقم واحد، وهادو اللي كيكونوا قبل منهم جوج ارقام كيتسموا les rubriques. بحال مثلا هادي capitaux propres 11، c'est une rubrique. شنو هي ال rubrique اللي تابعاها؟ La rubrique 13 capitaux propres assimilés. علاش تسمات une rubrique؟ حيتاش قبل منها جوج ديال الارقام. من بعد عندي شنو هي la rubrique اللي عندي من بعد؟ هي la rubrique 14 les dettes de financement، et cetera et cetera. عندنا عندي rubrique ديال les provisions durables، et cetera. مزيان. عرفنا دابا شنو هما les classes comptables وشنو هما les rubriques. من بعد عندي les postes. Les postes كيكونوا قبل منهم ثلاثة ديال الارقام. مثلا هنايا. عندي ال poste ديال capital social و personnel من ثلاثة ديال الارقام. شنو هو ال poste اللي تابعو؟ Poste 112, prime d'émission, de fusion et d'apport. شنو هو ال poste اللي تابعو؟ Écart de conversion, écart de réévaluation. فهمت. By the way, واحد الغلط كيحاولوا كيطيحوا فيه les étudiants هو انه كيحاول يفهم هاد les comptes كاملين اللي عندنا، كيحاول يفهم، وهذا غلط حيت هادشي ماشي كامل غادي تخدم به. كاينين شي des comptes اللي ما غادي نخدمو بهم حتى الماستر، يعني خصنا نركزو juste على les comptes اللي حنا concernés بهم في ال S1 وال S2. Bien sûr, هادو هما اللي خصني نركز عليهم، وانا نحاول انني نوطيهم لكم، يعني نقول لكم علاش شنو خاصكم تنوطيو au fur et à mesure. من بعد عندي اربعة الارقام. شنو اللي كيكون، شنو اللي كيتسمى اللي فيه اربعة الارقام؟ هو un compte comptable، وهذا هو le plus important اللي غادي نبقاو نخدمو بهم بزاف، هما اللي قبل منهم اربعة الارقام. مثلا عندي 11 11 capital social، عندي 11 17 capital personnel، مثلا 11 30 écart de réévaluation, et cetera, et cetera. و en fin de compte كيبقاو عندي les sous-comptes، هما اللي فيهم خمسة الأرقام، مثلا 11 171 capital individuel ولا 11 175 compte exploitant, et cetera, et cetera. Donc بالنسبة شوفوا شي sous-compte آخر، مثلا عندي هنايا 23 211 bâtiment industriel. Donc أول حاجة خصنا نعرفو كل حاجة في هادشي شنو كتعني. أهم حاجة أنايا عندي في هادشي خصكم تفهموها هي شنو هي une classe comptable وشنو هي un compte comptable، حيت هادو هما اللي غنخدمو بهم بزاف. Les classes comptables غادي نخدمو بهم في ال chapitre 1 و2 اللي هما ال chapitre ديال ال bilan CPC، و les comptes غادي نخدمو بهم في كاع les chapitres اللي جايين من بعد, que ce soit la facturation, les effets de commerce, l'amortissement, provision, كلشي غادي نخدمو ب les comptes comptables. Très bien. Donc دابا باش نتعلمو كيفاش نقرا هاد ال plan comptable، خاصنا نفهمو بعدا شنو كيعنيو هاد les classes comptables. مزيان. باش نفهمو شنو كيعنيو les classes comptables، خاصني اولا نديرو واحد la différence ما بين l'actif و passif. غادي نلاحظو بلي كاينين des comptes d'actif و des comptes de passif. خصنا نفرقو بعدا شنو هو l'actif و le passif. Actif, passif, tout simplement, passif هو les ressources، يعني الموارد ديال الشركة. الشركة مثلا ملي كتجي نصايبها كيخصها تجيب واحد الفلوس باش نبداو هاد الشركة. هذيك الفلوس اللي كنجيبوها النهار الاول شنو كتسمى؟ كتسمى un capital social او لا un capital personnel، اللي هو راس المال. Donc les ressources كندويو على ال capital. وإلا مثلا هاد الشركة كان عندها واحد ال capital ولكن ما كافيش، شنو غادي دير هاد الشركة باش انها تكمل هاد ال capital؟ كيخصها تمشي تجيب un crédit. هذاك الكريدي كيتسمى une dette، كيف ما قلت لكم في la séance اللي فاتت، كيتسمى une dette. Donc tout simplement, le passif فيه les ressources، و les ressources tout simplement شنو هما؟ هما les capitals et les dettes. هادو هما les ressources. غادي تقول لي les ressources هما الفلوس اللي عندي، ياك؟ Les ressources هما الفلوس اللي عندي. Donc ال capital راس المال راه بان لينا واضحة علاش كتسمى من les ressources، ولكن les dettes علاش حنا كنسميوهم des ressources؟ الفلوس اللي كيتسالون الناس علاش كيتسموا des ressources؟ حيت بما انك باقي ما خلصتيهاش راه باقي ديك الفلوس انت كتستافد منها، وداك الشيء علاش كتسمى des ressources. تقدر تستعملها باش انك تشري les actifs، وهذا الشيء اللي كيجيبنا ال concept ديال les actifs اللي هو les emplois. Les emplois هو فاش استعملنا ديك الفلوس ديال ال passif، فاش استعملناها، شنو شرينا بها. مثلا شريت بها un local، شرينا بها des machines، شرينا بها مثلا matériel informatique، شرينا بها مثلا quoi d'autre، شرينا بها un fonds de commerce, et cetera, et cetera. هادو كاملين ce sont des emplois. واحد القضية تي très importante، اشنو كنقصدو ب un fonds de commerce؟ هاد fonds commerce تبعو معايا. مزيان باش نشرح لكم de quoi il s'agit. راه كاين les étudiants اللي واصلين حتى licence ما عارفين شنو هو un fonds commun. غادي نشرحو لكم ان شاء الله في la séance ديال le bilan، مزيان، في la séance الجايه ديال le bilan. دابا من عرفنا شنو كنقصدو ب ال passif و l'actif. ال passif هو ديك الفلوس اللي جبت باش نصايب الشركه، و l'actif هو فاش خسرت الفلوس ديال الشركه، مزيان. دابا خصنا نعرفو les classes comptables. Les classes comptables هادوك الخمسه الاولين عندي فيهم des classes اللي تابعين l'actif و des classes اللي تابعين ال passif. Donc بالنسبه les classes comptables، اول classe عندنا هي la classe 1 financement permanent، هي اللي جبدناها ولقيناها سميتها ال financement permanent، compte de financement permanent. Donc la classe 1, elle fait partie du passif. علاش elle fait partie du passif؟ حيتاش فيها les capitaux et les dettes à long terme. Donc قلنا هادشي هو la définition ديال passif، هو les ressources. ال capital واش كيتعتبر une ressource؟ Bien sûr que كيتعتبر une ressource، هو اللي كنستعملو باش كنشري داكشي اللي خاصني في الشركه، donc تابع le passif. Donc la classe 1 سميتها financement permanent، تابع le passif. وشنو فيها؟ فيها les capitaux et les dettes à long terme اللي كيكونوا اكثر من عام، كيكونوا فيها les dettes اللي اكثر من عام. حنا غادي نشوفوا شنو هو الفرق. غادي نشوفوا باللي كاينه la classe 1 فيها les dettes او الكريديات ديال الشركه اللي المده ديالها اكثر من عام، وغادي نشوفوا باللي كاينه une classe اخرى اللي سميتها la classe 4، اللي سميتها le passif circulant، اللي فيها les dettes ديال قل من عام. فهمت؟ Donc par exemple، شنو هما les comptes اللي كاينين في la classe 1؟ مثلا عندي le compte 11 11 اللي هو le capital social، ها هو 11 11 capital social، اولا مثلا عندي le compte 14 86 fournisseur d'immobilisations. نقلبوا على 14 86، غادي نلقاو هنا حتى هي تابعه la classe، كاينه باقيين حنايا في la classe fournisseur d'immobilisations. Donc هذا c'est un compte de dettes وهذا c'est un compte ديال les capitaux propres. مزيان. واحد l'information مهمه نعطيها لكم هي انه الا عطاوك des comptes وبغيتي تجبد منهم la classe comptable، la classe comptable هي هذا الرقم الاول اللي كيكون في le compte. هذا الرقم الاول اللي في le compte هو باش كنعرف la classe comptable. بما انه هاد les comptes كيبداو برقم 1، donc راه تابعين la classe 1. هادي باش نتفاهموا عليها وباش انها تسهل لكم المأمورية. داك الرقم الاول كي indiquer اش من classe تابع لهداك le compte، صافي. الا لقيت مثلا واحد ال compte اللي كيبدا برقم 2، directement غادي نعرف بلي داك le compte راه تابع la classe 2، ما تابعش، ما نضيعش الوقت نقلب عليه في la classe 1، صافي. مزيان. Donc هذه هي la classe. نتفاهموا على شنو هي la classe. La classe 1 tout simplement هي le financement permanent، هي اللي فيها les capitaux و les dettes à long terme، فيها رؤوس الاموال والكريديات اللي المده ديالهم كتجاوز سنه واحده. يعني مثلا شريتي واحد السلعه من عند واحد ال fournisseur وخديتها à crédit، الا دار معاك داك الكريدي ما تردو ليه حتى من بعد عام، غادي نحطوها في la classe 1. الا دار معاك داك الكريدي غادي تردو ليه في قل من عام، فهنا ما كندويوش على classe 1، غادي ندويو على la classe 4 اللي حنا جايين لها في الشرح. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît؟ S'il vous plaît، اللي عنده شي question ولا ما فهمش شي حاجه يخليها لي في commentaire. ندوزو دابا la classe 2. La classe 2 شنو كتسمى؟ كتسمى l'actif immobilisé. دابا هادي من السميه ديالها باينه راها actif، كتسمى l'actif immobilisé. Elle fait partie de l'actif، يعني elle fait partie des emplois. شنو قلنا؟ شنو هو l'actif؟ Les emplois، يعني داكشي اللي كنخسر فيه فلوس، شنو فاش صرفت ديك الفلوس. هاد l'actif immobilisé شنو فيه؟ فيه les immobilisations. شنو كتعني كلمه immobilisation؟ Immobilisation هما les actifs او les emplois اللي كيبقاو في الشركه à long terme، يعني اي حاجه كتشريها الشركه وكتبقى في الشركه اكثر من عام كتسمى immobilisation، كتسمى une immobilisation. بحال مثلا عندي مثلا fonds commercial، matériel transport. مثلا ال matériel transport واش انا كنشريه، واش كتشري الشركه باش يبقى عندك اكثر من عام وتبقى تستعملو دائما، ولا كتشريه باش انه السيمانه الجايه تبيعو؟ La réponse باينه، انه كنشريوها باش انه يبقى في الشركه اكثر من عام. بما انه حنا باغي يبقى في الشركه اكثر من عام، donc غادي نحطو في la classe 2 ديال l'actif. من بعد عندي les terrains nus، ارض عاريه. هاد الشركه شرات واحد الارض، هاد الارض كتشريها واش باش تعاود فيها البيع في البلاصه ولا باش انها تستافد لها المده ديال اكثر من عام؟ تشريها tout simplement باش انها تبقى عندك اكثر من عام، donc غادي نحطوها في l'actif immobilisé. La même chose بالنسبه لا شرات شي مثلا شي local ولا شي bâtiment، هو كيبقى في الشركه اكثر من عام. Les installations techniques هما دوك les grandes machines. هادوك les grandes machines حتى هما الشركه كتشريهم باش انها تستعملهم من واحد المده طويله، donc كيتبعوا l'actif immobilisé. Est-ce que c'est clair? اجي دابا نشرح لكم شنو كنعنيو بكلمه fonds commercial. Fonds commercial، باش نشرحها لكم مزيان خصني نعطيكم un exemple. افترضوا مثلا انت اللي كتفرج فيا عندك 100 مليون وانا عندي 100 مليون، مشينا كل واحد فينا مشى investa في واحد القهوه، مشى صايب قهوه. انت مثلا مشيتي صايبتي قهوه حدا البحر وانا صايبت قهوه مثلا غير في الدروب، يعني في وسط المدينه حدا الدروب. بجوجنا خسرنا le même montant، ولكن انت بما انك عندك قهوه وحده على البحر كيجيو عندك ال clients بزاف، كيجي عندك بزاف ديال ال clients كل نهار، alors que انا ما كيجيش عندي clients بزاف. Donc واخا حنا خاسرين في القهوه le même montant، واش القيمه ديال القهوه ديالك هي القيمه ديال القهوه اللي عندي؟ La réponse شنو؟ Réponse est non. علاش؟ حيت انت عندك clients، عندك clients بزاف، انا ما عنديش clients بزاف، وتقدر حتى تكون غير القهوه عليا انا. Donc راه bien sûr القيمه ديال القهوه ديالك ماشي هي القيمه ديال القهوه ديالي. وشنو الفرق هنايا؟ الفرق هو كاين في la clientèle، كاين في la clientèle، كاين في الزبونيه. انت عندك واحد ال portefeuille ديال ال clients اللي انا ما عنديش، وهذا الشيء راه كيطلع من القيمه ديال الشركه، وهذا الشيء هو اللي كيدخل في ال fonds commercial. ال fonds commercial كيتسمى واحد l'immobilisation non incorporelle. شنو هي immobilisation incorporelle؟ يعني واحد l'immobilisation اللي غير ملموسه، يعني واحد الحاجه اللي الشركه اللي عندها كتكسبها ولكن غير ملموسه، ما كنقدرش نقيسها، هي la clientèle. La clientèle كتزيد من القيمه ديال الشركه ديالك، و la clientèle كتكون كتعبر لينا على la marque ديالك وعلى السميه ديال الشركه ديالك، وهي اللي كنسميوها، هي اللي كتدخل في ال fonds commercial. Ça marche? Est-ce que c'est clair? J'espère تكونوا فهمتوا شنو كنعنيو بكلمه fonds commercial، وإلا ما فهمتوهاش خليوها ليا في commentaire باش نعاود نشرحها. Donc هذا هو ال fonds commercial. مزيان. من بعد عندي la classe 3 فيها l'actif circulant. L'actif circulant, tout simplement, هو واحد l'actif اللي كيبقى في الشركه اقل من عام، وفيه جوج الحوايج، فيه les stocks و les créances. جوج ديال الحوايج اللي فيه، هادو هما اللي خصنا نعقلو عليهم، فيه les stocks et les créances. شنو كنقصدو ب les stocks؟ هو السلعه. السلعه راه فيها بزاف د الانواع، غادي نشوفو بلي كاينه la matière première، كاين la marchandise، كاين les produits finis، les produits en cours، les produits résiduels، كاين بزاف د الانواع ديال les stocks. نشوفو مثلا شنو هو الفرق ما بين matière première و marchandise. Matière première هي الماده الاوليه، وال marchandise هي السلعه اللي كنبيعوها كيف ما كنشريوها. مثلا شنو هي السلعه اللي نقدروا نبيعوها كيف ما كنشريوها؟ مثلا غادي تشري مثلا ليمون، خضار، غادي يشري ليمون وغادي يعاود فيه البيع، هادي كتسمى une marchandise، حيت السلعه شراها وباعها كيف ما هي، ما دار عليها حتى شي transformation. Alors que matière première هي الماده الاوليه. مثلا في المخبزه كيشريو القمح، وهذاك القمح كيصيبوا من الخبز عاد اش كيبيعوه. Donc القمح حنا شنو كيتعتبر؟ واش كيتعتبر une marchandise ولا كتعتبر une matière première؟ واش كيتعتبر السلعه ولا ماده اوليه؟ كتعتبر ماده اوليه، donc كتعتبر une matière première. هذا هو الفرق ما بين ال matière première وال marchandise، وبجوجهم كيدخلوا في l'actif circulant. علاش؟ حيتاش كيبقاو في الشركه اقل من عام. انا ما كنشريش السلعه باش تبقى عندي في الشركه اكثر من عام، كنشريها باش انها تبقى عندي اقل من عام ونعاود فيها. Ça marche? والماده الاوليه حتى هي انا ما كنشريهاش باش تبقى عندي في الشركه اكثر من عام، داكشي علاش كنحطوها حتى هي في la classe 3 ديال l'actif circulant. وداخلين les créances. Les créances، شنو هما les créances؟ هما les crédits اللي عندي مع ال client. اي كريدي عندي مع ال client كيتقيد في le compte client وكندخلوه في l'actif circulant. Ça marche? هذا وهاد le compte client تا هو راه c'est très important، راه كيلقاو فيه les étudiants مشاكل بزاف، حيتاش ملي كندويو على le compte client راه ما كندويوش على ال client، كندويو على les crédits اللي عندي مع ال client، ما كنحطوش فيه les opérations اللي عندي مع ال client، هي les crédits اللي عندي مع ال client كنقيدهم في compte client. هادي باش تفاهموا عليها. من بعد عندي la classe 4 اللي كتسمى le passif circulant. هاد le passif circulant شنو هو؟ فيه les dettes à court terme. يعني tout simplement, la classe 1 الا عقلتو شنو قلنا فيها؟ فيها le capital social، فيها رؤوس الاموال، وفيها الكريديات اللي كيبقاو اللي la durée ديالهم اكثر من عام. وشنو قلنا على الكريديات اللي قل من عام؟ كيدوزو la classe. Tout simplement فيها غير الكريديات اللي قل من عام. بحال اش مثلا؟ بحال مثلا le compte fournisseur. هاد le compte fournisseur حتى هو بحال compte client. Compte fournisseur ما كنحطوش فيه les opérations اللي عندي مع ال fournisseur، كنحطو فيه juste les dettes اللي عندي مع ال fournisseur، غير الكريديات اللي عندي مع ال fournisseur. مثلا الا شريت واحد السلعه وما خلصتوش في هذيك الساعه، شريتها à crédit، هذاك le crédit كنقيدوه في le compte fournisseur. La même chose الا بعت واحد السلعه، بعتها لواحد ال client، ولا ال client ما خلصنيش في البلاصه، قال لي يبقى بيناتنا واحد الكريدي، داك الكريدي كيتقيد في le compte client. Est-ce que c'est clair? Très bien. En fin de compte عندنا la classe 5 ديال la trésorerie. هاد la classe 5 كتقسم على جوج، فيها la classe 51 و la classe 55. عندنا شنو قلنا؟ هادوك اللي فيهم جوج ارقام ما كيبقاوش يتسموا une classe، كيولي كيتسمى شنو؟ كيولي كيتسمى une rubrique. يعني غادي ندويو على la rubrique 51 وندويو على la rubrique 55. Donc la rubrique 51 هي la trésorerie active و la rubrique 55 هي la trésorerie passive. Tout simplement, la trésorerie فيها جوج الحوايج، la trésorerie active فيها جوج الحوايج، فيها la banque و la caisse. Ça marche? La banque, ال compte 51 41 و la caisse, le compte 51 61. Donc فيما نعطيكم شي compte، حاولوا تجبدوا ليه في ال plan comptable وتعلموه، ديروا ليه واحد fleurissant ولا واحد القلم، حيت هاد les comptes اللي كنعطيوكم هما اكثر les comptes غتبقاو تخدموا بهم. لحد الان عطيتكم compte ديال capital social، compte 1486 fournisseurs d'immobilisation، هادشي كامل دير pause و دير ليه و highlighter، علموك شي fleurissant ولا بشي قلم، حيت غادي تحتاجوهم بزاف. 11 11 capital social، 14 86 fournisseurs d'immobilisation. هاد les comptes تا هما de même كاملين خصكم تعلموهم حيت غادي نخدمو بهم بزاف. و de même le compte 31 11 ديال marchandises، 34 21 ديال client و 44 11 ديال fournisseur. ومن بعد عندي 51 41 ديال la banque، 51 61 ديال la caisse. هادو تا هما كنخدمو بهم بزاف. من بعد عندي la trésorerie passive. La trésorerie passive شنو فيها؟ Tout simplement فيها les crédits bancaires à très court terme. بحال مثلا بحال le compte ديال 55 30 ال crédit trésorerie، او لا مثلا 55 20 crédit d'escompte، او لا découvert bancaire. ملي كندويو على découvert bancaire، شنو كنقصدو ب découvert bancaire؟ Découvert bancaire, tout simplement هو c'est un crédit bancaire à très court terme. نعطيكم مثال باش تفهموا شنو هو découvert bancaire. مثلا انت واحد ال client fidèle ديال واحد البنك، ديال BMCE مثلا، client fidèle دائما كتعامل معاها و client قديم. هنايا مثلا نتايا كتخدم بالشيكات، ومثلا عطيتي واحد الشيك لواحد السيد، عطيتي واحد الشيك مثلا ديال 2 مليون، واللحظه اللي عطيتي فيها داك الشيك كانت عندك انت 10 المليون في ال compte. Donc هنا ما كاينش مشكل، ولكن هو ما غاديش يمشي يستعمل يتيري داك الشيك ديك الساعه، ما غادي يتيريه حتى دوز الشهر. من داز 6 شهر، انت ديك 2 مليون ما بقاتش عندك في ال compte، مثلا بقات عندك غير 18 درهم. هو من غادي يمشي البنكه ما غاداش تجري عليه، غادا تعطيه 20,000 درهم وغتبقى كتسالك واحد 2000 درهم، هي فين كطلع لك ناقص 2000 درهم في ال compte. وهذا هو اللي كيتسمى découvert bancaire، يعني ملي كيكون ال compte bancaire ديالك négatif، وهذاك ال compte bancaire négatif كيتسمى un crédit bancaire à très court terme. كيكون واحد الكريدي ديالك مع البنكه وكتكون la durée ديالو très court terme، يعني خصك تردو للبنكه في اقل مده ممكنه، كتكون واحد 10 ايام حتى 15 يوم خصك ترد عليه، وكيكون taux d'intérêt عليه طالع. هذا هو ال découvert bancaire. وهذا الشيء هو شنو كيكون في la trésorerie passive. هاد la rubrique ديال trésorerie passive قليل فاش غادي تخدموا بها، c'est très rare، ما كنخدموش بها بزاف. كنخدموا ب la classe 1 حتى la classe 5. La trésorerie active, trésorerie passive, c'est très rare فاش غادي تخدموا بها، mais ضروري اننا نعرفوها ونعرفوا شنو كتعني. Ça marche? Donc دابا عرفنا شنو هما les classes comptables، عرفنا كل حاجه شنو كتعني. دابا الا قالوا لك مثلا، قالوا لك جبد لي le compte مثلا ديال bâtiment، جبد لي compte ديال bâtiment من plan comptable، شنو غادي ندير؟ كيفاش غادي ندير لها؟ واش غادي نبدا نقلب عليهن؟ ما عندناش نقلب عليهن، خصني نعرفو بعدا من classe تابع لها. اول سؤال غادي نسول راسي: واش ال bâtiment كاين في la classe 1؟ La classe 1 شنو قلنا فيها؟ فيها ال capital social و les dettes à long terme. ال bâtiment واش داخل في هادشي؟ ما داخلش في هادشي. Donc حيد عليا la classe 1 بلا ما نضيع فيها الوقت. حيت كنلقى بزاف الطلبة كنعطيه مثلا شي compte يقلب عليه، كيبدا يقلب ليا عليه في la classe. هذيك هي كتضيع في الوقت. تفهم بعدا les comptes باش تعرف فين غادي تقلب عليه. غادي نمشي la classe 2، ال bâtiment. واش هو تابع l'actif immobilisé؟ يعني واش هو واحد l'immobilisation اللي كتبقى في الشركة اكثر من عام؟ La réponse est oui. Donc غادي نجي غادي نبدا نقلب عليه في la classe 2، ça marche. Mais غادي نجي نبدا نقلب عليه في la classe 2. Classe 2 فيها بزاف، فيها les immobilisations en valeur، les immobilisations incorporelles، corporelles. Tout simplement، واش هو واحد l'immobilisation اللي ما عندهاش قيمه، اللي ما نقدرش نبيعها؟ واش يعني واش immobilisation en valeur؟ Non. Donc ما نقلبش عليه هنا، حيت هاد l'immobilisation en valeur هما les اللي ما عندهمش قيمه، وهنا نجي نشرحهم لكم دابا. Les immobilisations incorporelles هما les immobilisations اللي غير ملموسه. واش ال bâtiment شي حاجة غير ملموسه؟ لا. Les immobilisations corporelles، يعني les immobilisations اللي ملموسين، اللي نقدر نقيسها، oui كاينين هنا. Donc غادي نجي نبدا نقلب عليه هنا، غادي نلقى bâtiment. فهمتوا دابا كيفاش كنقلبوا على un compte في plan comptable؟ بهاد الطريقه. هادي هي الطريقة اللي كنقلبوا فيها على شي compte في ال plan comptable. غادي نجيو دابا les immobilisations en valeur. شنو هما les immobilisations en valeur؟ Tout simplement هما واحد les immobilisations اللي ما نقدرش نعاود فيهم نبيع. بحال مثلا عندي frais de constitution. Frais de constitution هما دابا المصاريف اللي خسرتي على الشركة النهار الاول باش تصايبها. هادوك المصاريف كيتسموا frais de constitution. واش نقدر نعاود فيهم البيع؟ Non. بما انني ما نقدرش نعاود فيهم البيع، كيدخلوا في les immobilisations en valeur. C'est clair؟ S'il vous plaît، اللي ما فهمش شي حاجة يخليها لي في commentaire باش نجاوبو عليها. مزيان، دابا عرفنا شنو هما les immobilisations. اجي نقلبو مثلا على شي compte اخر. قالوا لي مثلا نقلبو على ال marchandises. ال marchandises واش كاينه في la classe 1؟ La classe 1 شنو فيها؟ Le capital social و les dettes à long terme، ما فيهمش les marchandises. ال classe 2 فيها l'actif immobilisé. واش marchandises، السلعه، انا كنشريها باش تبقى في الشركة اكثر من عام؟ La réponse لا. Donc فين نقلب عليها؟ باش نقلب عليها في la classe 3. La classe 3 شنو قلنا فيها؟ هي اللي قلنا فيها les emplois اللي كيبقاو في الشركة اقل من عام. بما انه فيها les emplois اللي كيبقاو في الشركة اقل من عام، donc هي اللي فيها ال marchandises. Donc غادي نمشي directement نقلب على marchandises في la classe 3، غادي نلقاها هي الاولى، ها هي marchandises. Est-ce que c'est clair؟ بهاد الطريقة ملي كتكون فاهم les classes comptables شنو كيعنيو، ما كتلقاش مشكل باش انك تجبد les comptes. Les comptes كتجبدهم في البلاصه، وهذا هو الهدف من هذه الحصه، هو انكم توليو تعرفوا تحلوا ال plan comptable، تجبد ديال compte في البلاصه، ما تعطلش معاه، حيتاش ال plan comptable غادي يضيع لك بزاف الوقت في l'examen الا ما كنتيش كتعرف تقلب. Ça marche؟ مثلا قالوا لي مثلا عاوتاني نقلبوا على ال compte ديال capital personnel. Capital personnel فيه اش داير؟ ما نضيعش الوقت نقلب عليه في la classe 2 ولا la classe، نمشي directement نقلب عليه في la classe 1. من نجي نقلب عليه في la classe 1 غنلقاو هو الاول، ها هو capital social، و 15 11 11 هو capital personnel. زيد مثلا قالوا لي نقلبوا عليه اش ما داير؟ قالوا لي مثلا نقلبوا على ال compte fournisseur. Compte fournisseur شنو هو؟ هو واحد ال compte ديال les dettes à court terme، يعني في les dettes اللي عندي مع ال fournisseur à court terme. Les dettes à court terme ما كاينينش في la classe 1، وما كاينينش في la classe 2، وما كاينينش في la classe 3، كاين في la classe 4، passif circulant. علاش تسمى circulant؟ حيتاش à court terme. Donc directement نمشي نقلب عليه في la classe 4. ملي نمشي نقلب عليه في la classe 4 غنلقاه حتى هو الاول. صافي، غتلقى étudiant اخر دابا غيبقى نهار كامل هو كيقلب في les comptes. انت راك جبدتي ال fournisseur في البلاصة وجبدتي ال numéro de compte ديالو وقيدتيه في الورقة ديال l'examen. هذا هو الهدف ديالي من هاد الحصه، فاهمة؟ وفي la séance الجاية غادي نشوفو كيفاش غادي نستعملو هاد les classes comptables وهاد les comptes في ال bilan CPC، وغادي نفهمو كيفاش غادي تعرفوا الاهمية ديال plan comptable وكيفاش كنستعملوه باش نخرجوا هاد les questions. Ça marche؟ Donc s'il vous plaît، اذا كان عندكم اي تساؤل خليوه لي في les commentaires، et شكرا على l'attention ديالكم et à la prochaine.